السلام عليكم الشباب، مرحبا بكم. الو غنديرو بعض التصحيحات ديال بعض الامتحانات. انا غنحط لكم اللي باغي تصحيح مكتوب، غنحط لكم اللين لتحت ودخلوا للباج فيسبوك ولا الانستغرام وغتلقاو التصحيح مكتوب، وان شاء الله هنا غير غنحاول نشرح وصافي. دونك لا كونترول نيميرو 1. دونك قال لك اسيدي ديفيني لي نوسيون سويفون. كليما قبل ما نبداو لا ديفينيسيون الشباب، بالنسبه لي ديفينيسيون دائما خذ لا ديفينيسيون اللي عطاك الاستاذ، خذ لا ديفينيسيون اللي عطاك الاستاذ في الدفتر ديالك، سي بون، باش ما تدخلش في داك لا راه هاد الكلمه ما كانش تستعملها اكسيتيرا. المهم انا علمتكم. دونك شنو هي الكلمه؟ الكلمه شنو قلنا فيها؟ قلنا لونسومبل دي كونديسيون ميتيورولوجيك qui régnit dans un milieu pendant une période qui s'étale pour plusieurs années. ممكن تقول هكا، وممكن تقول كذلك l'ensemble des conditions météorologiques qui caractérisent l'atmosphère dans un zone donnée pendant une période déterminée. المهم شوف لا ديفينيسيون اللي عطاك الاستاذ ديالك. دونك دياغرام ايكوكليماغرام هو داك الدياغرام فاش كنديرو دوك مستطيلات وكنحددو ديك لا زون دو توليرونس و لا زون اوبتيمال اكسيتيرا. دونك شوفوا في اخر فيديو في الدرس غتلقاوه فيه. دونك هو دياغرام qui nous permettent de réparer les périodes ou bien les zones de tolérance et la zone optimale d'un animal ou bien d'un espèce animal ou végétal. ممكن تقول هكا. انت شوف لا ديفينيسيون اللي عطاك الاستاذ، ما نحلوش في les définitions. Donc, complétez le tableau suivant. Les facteurs climatiques utiles des mesures. Alors, il y a كيعطيك هنا دي فاكتور وكيعطيك هنا l'utile de mesure، يعني الحاجة باش كنقيسو هاد الفاكتور هذا. اشنو عندك هنا؟ قالك اسيدي بريسيبيتاسيون. باش كنقيسوها بداك الغراف المدرج اللي كيتسمى البلوفيو متر. المهم نتوما راه تصحيح غتلقاوه، غنحاولو نكتبو هنا حيت ما مازال الطابليت غرافي ما كنكتبش فيها بزاف. دونك بلوفيو متر. تيرمومتر اش كنقيسو بيه؟ بيان سور كنقيسو بيه لا تومبيراتور. داكوغ. بالنسبه لليغرومتر اش كنقيسو به؟ الفاكتور كليماتيك اللي هي ليميديتي قبلوا عليا الشباب، صحيح راه كاين. دونك فيتاس دو فون باش كنقيسوه بلانينومتر. اني هو بدا كيتكون سميتي اني مومتر ام او تي ار او اكسون. المهم انيمومتر هنا عطاك كل هادو خصكم تحفظوهم، قلتهم لكم في الدرس. قلت لكم اودي كل فاكتور كليماتيك خصكم تعرفوا لوتيل ديال الميزور ديالو حيت غيسولكم فيه. دونك لي بريسيبيتاسيون بلوفيومتر اللي هو داك الغراف المدرج، لا تومبيراتور تيرمومتر او بيان تيرموغرام هو المحرار، ليميديتي ايغرومتر، لا فيتاس دو فون هو انيمومتر داك دوك اللي داير بحال معلقات كيدور وكيعطينا اتجاه الرياح، وكذلك لا فيتاس دو فون. La deuxième question. Recopiez sur votre feuille de réponse la lettre correspondant à chaque ségrégation. Oui, écrivez devant lui vrai ou bien faux. المهم هنا ماشي صحيح هنا ماشي اختار الجواب الصحيح، هنا كتب اجيب بصحيح او خطا. دونك قالك اسيدي لي كليرمون هو شدة الإضاءة. représenter la puissance du rayonnement solaire. Oui, bien sûr, la puissance. مثلا عندك واحد البولة ديال 100 واط وواحد البولة ديال 50 واط. La puissance des rayons qui émis par la lampe de 100 watts plus grand ou bien plus clair que les rayons qui émis par une lampe de 20 watts ou 30 watts. Ah bah oui. Donc شباب B.
قال لك les algues sont répartissant en profonde selon la température. Est-ce qu'il est vrai ou bien faux؟ غتقول لي استاذ هادشي ما قريناش في القسم. ما واخا ما قريتوه، راه دائما خصكم يعني تستعمل شويه المنطق مع داكشي اللي قريتي. قال لك اسيدي لي زالغ هما الطحالب سو ريبارتيسون اون بروفوند سولون لا تمبيراتور. لي زالغ كيكونوا في البحر، كيكون البحر مثلا بحال هكا، هنا كاينه الدار ديالكم وهنا كاين البحر. فهمنا البحر راه هو ما كيكونش، كيكون مستوي. لي زالغ كيكونوا هما دوك الطحالب، كيكونوا غير في واحد البلاصه. بعض المرات فاش كنمشيو لبلاصه في البحر اللي عميقه بزاف راه ما نلقاوش لي زالغ. علاش؟ حيت لي زالغ عندهم واحد لا زون دو ريبارتيسيون بيان ديتيرميني، يعني حتى هما كيبغيو شي حاجه توصل لهم. واش حيت الماء هنا بارد ولا حيت كاينه شي حاجه اخرى من غير الماء اللي كتاثر على ان لي زالغ كيكونوا غير في الطالي كونتينونتال، فاش في البلاصه اللي قريبه للشاطئ، وما كيكونوش في البروفوند اللي ما كيوصلوش للضوء. كما كتعرفوا ان الغواصات، بعض الغواصات فاش كيهبطوا تحت البحر واحد الوقت كيشعلوا الضوء حيت ما كيوصلوش لي غايون سولير. دونك لي زالغ ماشي لا تمبيراتور اللي كتاثر عليهم، وانما لا ليميير اللي كيدخل من الماء، يعني اللي يقدر يوصل لهم. حيت كتعرفوا ان لي زالغ سي سون دي فيجيتو كيديروا لا فوتوسانتيز، الوغ ما كتاثرش عليهم لا تمبيراتور، وانما كتاثر عليهم ليكليرمون. حيت لا تمبيراتور ممكن تاثر ولكن ماشي بحال ليكليرمون، ماشي ليكليرمون، ولكن المهم دوك لي غايون سولير. دونك التيتود هادو راه كاين جوج كلمات عندكم يقولبوكم، راه كاين لاتيتود وكاين التيتود. لاتيتود سي لا ديستونس بارابور ليكواتوريال، l'altitude هو لو هوتور بارابور لا ليgne de la يعني la ligne ou bien le plan zéro correspondant par le plan ديال لا مير. البحر كيعطينا المستوى زيرو، قد ما طلعنا على البحر كيكون عندنا هنا متروات. فهمنا؟ كتلقاو قمه عاليه ب 1500 على مستوى البحر اكسترا. مستوى البحر هو زيرو حيت البحر ما فيهش جبوله، ما فيهش البحر بحال الزربيه، داكشي علاش كنعتبرو زيرو. فهمنا؟ السطح ديالو. دونك l'altitude هو العلو على البحر، ولكن لاتيتود سي لا ديستونس بارابور ليكواتور. ليكواتور ماشي الدوله ولكن لا لين ايكواتوريال. كتعرفوا ان الكره الارضيه مقسمه على جوج، كاين واحد خط الاستواء هو ليكواتور، وقد ما بعدنا على خط الاستواء كتدرج بحال هكا. هادو كنسميوهم لا لين دالتيتود، وهادو كنسميوهم لي لين لونجيتيدينال. المهم هادو لا لين لونجيتيدينال شفناهم في داك، شفناهم في الدرس، شرحتهم في الدرس. فهمنا؟ هادي فون هادي كون قال لك لاتيتود غتكون صحيحه. دونك لي ريجيون كوتيير اون هيفير بلي دو، يعني المناطق الشاطئيه عندها واحد الشتاء ما يعني الشتاء ماشي بارد جدا ولا. فهمنا؟ يعني دو مارش بالعربيه. المهم بحال قلتي حنين ما عرفتش. المهم سي فغي، هادي فغي، حيت البلايص اللي كيكون فيهم البحر الا كانت سخونيه بزاف ما كتاثرش ديك السخونيه، حيت البحر دائما كيطلق البروديه. والا كانت البرود ولا كان كيكون الماء سخون وكيطلق السخونيه. الوغ هادي فغي. ماشي بحال مراكش مثلا كان البرد ورزازات كاين البرد والدول والمدن اللي كيتسماو كونتينونتال، ما عرفتش واش كونتينونتال، المدن اللي كاينين لداخل بعاد على البحر كاين البرد كاين الشتا صافي السلام، كاين السخونيه. Donc la vie on ralentit permet à quelques espèces de supporter les conditions climatiques défavorables. قال لي لافيون غالونتي، كتعرفوا كتسمعوا بالعجو السبات الصيفي والعجو الصيفي والسبات الشتوي، شي حاجه بحال هكا. مثلا في دوك الدول مثلا غير القطب الشمالي ولا الدول بحال روسيا اللي فيهم الثلج، الدوب دابا واحد الوقت في العام كيدخل فاش كيكون الربيع كيقصي بزاف ديال السلامون حتى تيولي غليظ، وفاش كتكون الشتا والثلج كيمشي كيدخل شي غار وكيدخل لواحد لافي غالونتي، كينعاس، كيدير واحد السبات، كيديروها العقار وكيديروها التماسيح.
هادي كنسميوها لا في غالونتي. هاد لا في غالونتي كتمكن كيلكو زيسبيس، كتمكن بعض الكائنات انهم يتحملوا التغيرات المناخية الغير مرغوب فيها. هذا صحيح بالطبع، صحيح. قال لك سيدي if les mois y considéré aridi si p sur t plus grand que d. هذه ما عمركم شفتوها، ولكن غنوريكم منين جبتوها. كنتو قلتو ان بي الا كانت بي انفيريور دو تي، الا كانت بي انفيريور دو تي، راه درتها لكم في الكور. اش كنقولو ان هاد البيريود دو سيشخيس خيس هاكاك ياك، الا كانت بي سيبيريور ا دو تي كنقولو بيريود دي. دونك الا جبنا هاد تي لهاد الجي اش غيولي عندي؟ بي، حيت كاين الضرب هنا، غتولي عندي بي سيغ تي انفيريور ا دو. راه ما غتغير والو، حيت بحال درتو حيد المقامات. دونك هذا غيبقى بيريود دو سيشخيس. وهذا الا كانت بي سيغ تي سيبيريور ا دو، بي سيغ تي سيبيريور ا دو، كيكون عندنا بيريود ديميديتي. قال لك اسيدي هنا بي سيغ تي اغيدي يعني سيشخيس. واش بي سيغ تي اغيدي، بي سيغ تي بلو كون كو دو كيعطيني ايميديتي. اذا هادي خطا، خص تكون هادي اصغر. كون كانت هادي اصغر غيكون بيريود اغيدي. فهمتوها منين جبناها؟ سي بون. J'ai une espèce qui est supportée de faibles variations de milieu et une espèce ouricée. هادي ما عمركم سمعتوها. هاد السؤال كنت غنحيدو، ولكن قلت ماشي مشكل غنديرو لا يكون شي استاذ دارو لكم. هادو الشباب، هادي كلمة هاد الكلمة هادي كتعني، هادو غيسي كتعني ان الكائن، عقلوا عليها، كيسيبورتي ماشي فيبل فارياسيون دو ميليو، كتعني ان الكائن عنده واحد ديستريبيسيون غروند، يعني غروند فارياسيون دو ميليو، يعني ممكن يعيش في اوساط مختلفة جدا، فاريابل. فهمنا؟ والكونترير ديال هادي، الكونترير ديال هادي هي ستينوسي، كتكتب بحال هكا اس تي او اكسون ان، وكتزيدها هادي سي لا او، هاديك او، وكتزيدها هاد ايسي اي سي او. فهمنا؟ هاد كون قال لك، كون كتب لك هنا ستينوسي، هو الكائن اللي كيسيبورتي في الفارياسيون دو ميليو. ولكن هاد اوريسي هو الكائن اللي كيسيبورتي او بيان اللي كي كاركتيريزي بار اون ديستريبيسيون لارج في الميليو دو، يعني كيعيش في اوساط جد كبيره. سي بون، هذا غير تدبير احترازي اللي يديرها لكم الاستاذ. دونك هادي اش غنقولوا؟ هذه خاطئه. خصكم قال لك هنا غروند فارياسيون دو ميليو، الخطا فيها هو هاد فيبل، سيقول لك غروند فارياسيون دو ميليو، او بيان يبدل لك هادو غيسي بستينوسي. فهمنا؟ ستينيوسي. دونك le facteur qui agissent surtout sur la répartition de l'arganie هو ارغان. فهمنا؟ قال لك سيدي العامل الذي يؤثر اساسا على التوزيع ديال الارغان سي لي بريسيبيتاسيون. ارغان كما كتعرفوا انه ينمو في تربات مختلفه، ما عندوش مشكل، وكي ينمو في المناطق ديال سوس، يححان، امبراطورية يححان العظمى، الصويرة، المهم ريجيون ديال سوس. دونك هاد لي ريجيون كتميز بواحد الكلمة سومي اغيدي او بيان سوب ايميد، يعني هذا ارغان هذا ممكن يعيش في هاد دو كليما. سوب ايميد جهة التصويرة للفوق شوية، سومي اغيدي جهة اكادير هنا لتحت. دونك ارغان كتأثر عليه لي بريسيبيتاسيون، ماشي شي فاكتور اخر. مزيان. وعلى ذكر ارغان راه كيعيش غير في المغرب. وقريت ان اسرائيل نجحوا انهم يزرعوه حتى هما، ولكن ما عرفتش واش عندهم كاين في المكسيك ولكن ما كيولدش. دابا اسرائيل يقدروا حتى هما عندهم. دونك le climatogramme est la représentation simultanée
Le climatogramme est la représentation simultanée d'une variation de la température et de l'humidité relative. C'est vrai. Climatogramme راه عرفتوه ياك. climatogramme هو هداك اللي كتكون فيه هنا لا طومبيراتور، كتكون هنا ليميديتي، وكديرو فيه كديرو فيه كتخرج لكم داكشي اللي داير بحال هكا. سي بون، درتو ديال ميدلتو طنجة مع ديك الكوكسينيل، هداك هو الكليماتوغرام. كتكون فيه لا فارياسيون دو température et l'humidité en fonction دي mois. فهمنا؟ دونك اون بونس. الوغ الشباب والشابات، c'est for alors la correction de la questionnaire numéro 2 ou bien le contrôle واش كنقولوا لا ولا نو contrôle numéro 2 c'est kiff. Donc les gens disent le diagramme suivant, recopiez les numéros et les lettres sur votre feuille de rédaction. قال لك سيدي عمر الفراغات ببساطه. الوغ خصكم تحفظوا هذا، ضروري تحفظوه. بحال والو يحطوا لكم الاستاذ غيكونوا عليه تقريبا 3 نقاط تضربها، بس ما نزقلهمش. دونك اشنو سميت هذا بعدا؟ سميتو دياغرام دومبيرجير. دياغرام دوزيم دومبيرجير. ضروري تحفظ هاد الشباب ياك. مهم ديرو احترازي، حيت ممكن يعطي لكم الاستاذ كيبان يعني كيبان مزيان يطاطا في الفرد. دياغرام دومبيرجير. دونك هادو كيفاش تحفظوهم؟ انتبه مزيان. هنا اكبر، هنا شنو كاين هذا الكوسيون متعلق بالبريسيبيتاسيون ياك. هنا كاينه 120. تفهمنا؟ اذا عند 120 تخيل انت ان هاد البلاصه بحال البريسيبيتاسيون 120، البلاصه اللي فيها البريسيبيتاسيون كبيره غتكون ايميد. تفهمنا؟ ايميد اللي غتبعها، اذا كانت هادي ايميد اللي غتبعها غتكون سيب ايميد، يعني تقريبا رطبه. فهمنا؟ سيب ايميد لا ميم شوز. سيب ايميد ياك. هادي دابا هنا بعدا فاش كيكون البريسيبيتاسيون نازلين، العكس ديال الايميد هو صحاريا. صحاريا ياك. هادي اغيد. الا كانت هادي اغيد، هادي غتكون سومي اغيد. عندكم تخلطوا بين هاد الجوج، هادي راه سوب، هادي سومي. فهمنا؟ بوغ لا طومبيراتور، هنا لا طومبيراتور صغيره، يعني غيكون عندي ايفير فخواد. ايفير يعني شتاء بارد. ايفير. هذا الشباب راه ما كنكتبش بيه، المهم كتبها نتوما راه تصحيح كما قلت لكم تلقاو في الفيسبوك. ايفير فخوان يعني شتاء بارد. تري فخوا يعني واخا فخوا. هنا غيكون ايفير فري ياك. وهنا غيكون ايفير، راه ما كنكتبش ديك ايفير طومبيري معتدل. وهنا غيكون ايفير شور شتاء حار. ايفير شون. تفهمنا؟ دونك هادي خصكم ما تزقلوش النقاط ديالها الا تعطاتكم. دونك ليكزيرسيس، هاد ليكزيرسيس هنا واخا نشوفو قبل واش كاين شي حاجه ديال دونك لا ماشي هذا، كنقلب على واحد باش نديرو. هذا نديرو هذا ونرجعو لداك ليكزيرسيس. فهمنا؟ حيت في الترتيب في الورق اللي درت في الفيسبوك اللي عطيتكم راه ماشي الترتيب اللي عندي هنا في الديابوراما. دونك pour chacun des propositions numérotées 1 à 4 il existe une seule ségrégation، يعني واحد الجواب اللي هو صحيح.
دونك قالك لو دياغرام امبروتيرميك سيرت ان، يعني دياغرام امبروتيرميك علاش كيتستعمل à déterminer la période de sécheresse et l'humidité d'un région. هادي 90% ديال الجواب. déterminer le climat d'un région ما يمكنش هذا. شكون كيعطيني الكليما ديال هذا دياغرام؟ دومبيرجي. اذا هذه خطأ. déterminer la force de vent ما عنده علاقة بالدياغرام، يعني زراعة في البيوت البلاستيكية في لاصير. un peu la latitude، يعني la latitude donc position par rapport à la ligne équatoriale. la ligne équatoriale يعني دوك خطوط الطول لا. l'altitude العلو لا. luminosity غالبا لي سير كيكون الباش بيض، الوغ ما كنكونترولوش luminosity، وانما كنكونترولو لي بريسيبيتاسيون حيت داك الباش ما كيخليش الشتاء. هذا دياغرام امبروتيرميك. déterminer la température d'été خطأ. dégager les strates bioclimatiques d'une station، يعني الطبقات البيوكليماتية، هذه صحيحة. déduire le climat d'une station. dégager les strates هاد les strates bioclimatiques لا، يعني خطأ. يعني الكليمة ديال واحد البلاصة اش من كلمة فيها. سي بون. الوغ غنرجعو نكمل بالترتيب اللي عندي.